que هنا ماناش في فرنسا، ما نتكلموش فرنساويه، نتكلموا العربيه. Donc راني فرحان بزاف وانا في الجزائر وفي هذا العرس تاع الجزائر، وان شاء الله بدا déjà غايه، وان شاء الله غادي يكون غايه شو اليوم ان شاء الله. مع السلامه.